السلام عليكم اخوان. اليوم جبنا لكم فيديو كنحاول نجاوب على واحد السؤال: واش نقدروا نلقاو شقه ب 30 مليون في وسط بوسكوره في moyen standing؟ واش نقدروا نلقاو شقه بهذا الثمن وبهاد les critères هذا؟ اليوم جبنا لكم جواب على هذا التساؤل هذا. ال projet اللي جبنا اليوم هو تابع للعمران، ياك؟ وسميتو نرجس واحد، هو هذا. voilà، هو هذا ال projet. هانتوما كتشوفوا راه ال prix هو 30 مليون وال métrage هو 54 mètres carrés و l'appartement رقم 17. غنحاول نبين لكم جميع les détails باش comme ça تعرفوا واش 30 مليون قادر يجيب لكم شقة مزيانة وتابعة للعمران. كنتو عارفين la qualité ديال العمران، راه فيها كلشي. باش تاكدوا اخوان المعلومات، راه هذا هو ال site officiel ديال العمران، ها هو العمران gov.ma، دخلوا ليه. ال projet سميتو النرجس، l'appartement رقم 17، d'accord. قبل ما نبداو غنحاول درت لكم هنا Google Maps باش comme ça نشوفوا ال projet فين جا exactement. ها هو ال projet، ها هو النرجس واحد، راه حداه بوسكورة Park ديال بوسكورة. بوسكورة Park اللي كاين في الدخله، راه هما اللي كيعرفوا الناس بوسكورة راه عارفين. voilà، راه قريب، راه ما كايناش 5 دقائق عند رجليك. عاوتاني ها la gare ديال ال train، voilà، راه ما كايناش 10 دقائق على رجليك. Voilà، راك حداك جميع المرافق. انا ندير لكم zoom كبيرة باش comme ça تشوف ايدي كبيره. ها هنايا راه كاينه الغابة ديال بوسكوره، يعني انا راه قريب جميع المرافق، راه 10 دقائق انت في ال train. اللي بغي عنده la navette لكازا ولا شي حاجه. Voilà، ها هو ال projet ديالنا، حداك جامع، pharmacien، كلشي حداك، جميع المرافق حداك. فهمت؟ كاين بزاف ديال المرافق حداك، ها هو حمام، جامع ديال الازدهار، كلشي حداك. نمشيو نشوفو ال projet، نمشيو نشوفو les détails ديال ال projet. ها l'appartement 17، شفتوها؟ هي هادي اللي شفنا في l'annonce، d'accord. Voilà، كتدخل على الباب كتلقى اول حاجة la cuisine هي هادي، حداها صالون، chambre الاولى، chambre الثانية و toilette. Voilà، هادي هي الفصالة ديال l'appartement. ها الباب كاين في l'étage، هي quatrième étage، هي غتبان لكم تحت. كاين شقة مقابلة مع شقة وجوج شقق ملاصقين، فهمتيني؟ شقة مع شقة وجوج شقق ملاصقين. Voilà، هذا هو l'appartement وهذا هو ال projet، هذا هو l'étage كامل وهذا هو ال projet. نتمنى في التعاليق قولوا لي اخوان كيفاش جاكم ال projet، واش هاد الثمن جاكم كيتناسب مع ال prix، وخاصة الناس اللي زعما ساكنين حدا، قراب حدا البوسكور. كاين des prix اخرين، كاين des prix اخرين. Voilà، هذا projet اللي في نفس ال projet، 36 مليون، 36 مليون، فيه 56 mètre carré تقريبا، بيناتهم واحد جوج مترو. L'appartement 18، ها هو هنا، نرجعو نشوفوها في ال plan، ها هي l'appartement 18، راه نفسها. ها هي كاينه cuisine cuisine، salon salon، deux chambres deux chambres، salle de bain مع salle de bain، يعني ما كاينش شي فرق زعما مترو جوج زايده، ماشي شي حاجة اللي كبيره، فهمتي؟ كاين واحد عاوتاني ب35 مليون اللي هو هذا، ها هو 35 مليون، quatrième étage تا هو، 56 متر. ها هو chambre، هذا chambre، هنا الطواليت، الصالون، تقريبا نفس الفصالة. ها الباب ديال l'appartement من هنا، هذا هو الباب ديال l'appartement. اخوان، هاد ال projet كامل راه فيه الدعم، راه فيه الدعم. ها انت، ها هو مكتوبة هنا، كاملين غتلقى مكتوبة nouveau programme d'aide au logement، كلهم فيه شروط، خص غير تكون انت فيك شروط ديال الدعم. الا كان فيك شروط ديال الدعم صافي كتوكل على الله. هذا هو اللي كان اخوان، هذا هو ال projet، وريتكم جميع المعلومات. ما تبخلوش علينا بال like وال partage، وقولوا لنا في التعاليق شنو هما المدن اللي بغيتو نجيبو لكم وال projet ات اللي بغيتو. بارك اخوان، شكرا، جزاكم بخير، الله يسهل الامور.